السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. الفرق بين الألواح نظام 24 ونظام 12. كيف تعرف أن اللوح هذا نظام 24 أو نظام 12 فل؟ قبل ما نبدأ الفيديو، الرجال اشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. الرجال اشتراك المشاركات في الفيديو ليصلك كل جديد في عالم الطاريات. طبعا اليوم صورنا فيديو، كنا صورنا فيديو بدون شرح، يعني صور بدون شرح. خلنا بنشرح لكم ونصور كذا، يعني فيديو قد مصور بس بدون شرح. ولذلك الفيديو فيه حاجات مهمة جدا جدا، خلنا لازم نشرح. مع هذا الفيديو بنشرح لكم خطوات أفضل عشان تنسق النصوص مع الكلام. طبعا يا شباب، هذا اللوح نظام 12 فولت. كيف كلمة أولى نظام 24؟ لاحظ هذا كم قد مغيرات تغيير إنه نظام 24. طيب على أي أساس اعتمد المهندس إن هذا اللوح نظام 24 فولت؟ والفلتية شاهد الفلتية بالطرف هناك في الصورة 13 فولت. على أي أساس اعتمد إنه نظام 24؟ الآن بنقوم بقياس الأمبير. طبعا لا يوجد أمبير، لا يوجد أمبير. هذه واحد أمبير ما يكون عندها أقل من 0 أمبير. 0 أمبير، لا يوجد أمبير. أيوة، هنا موضح تماما. شاهد الفلتية 22 فولت. هذا نظام 12 فولت وليس نظام 24. كيف المهندس اعتمد على نظام 24 وقام بتحويله من نظام 24 لنظام 12؟ على أي أساس حكم المهندس إنه نظام 24؟ شاهد تم فصله فصل اللوح. شاهد تم فصل اللوح على أساس قام توصيل سلك من أطراف اللوح أسفل اللوح إلى مكان مشترك بين الجايزات عشان يرجع نظام 12. وبالأساس اللوح نظام 12. قبل ما تكون تفحص أي لوح تأكد من الفلتية حق اللوح قبل تستشير أي مهندس. إذا كانت الفلتية حق اللوح من فوق 30 معناته نظام 24. إذا كان من تحت 23 21 18 هذا نظام 12. قد نحوله من هنا. هذا السلوكات المخصوصين وهذا التوصيلة. هذه أجزاء مفصولة، لا يمكن اللوح يشتغل وهذه الأجزاء مفصولة. ثم حولها من نظام 24 نظام 12. وبالأصح نظام 12 اللوح يرجع اللوح 6 فولت. هذه الآن بنلحن الفاصل. الآن بنقوم بتوصيل الفاصل الآن. أنا شاهد كيف يتم تسجيل الفاصل بطريقة ممتازة وسهلة. وكان بالأصح هو موصل بس المهندس قد فصل السلك عشان يحوله نظام 24. هو بالأصح نظام 12. اللوح هذا نظام 12 فولت. بعد تلحين الفاصل الآن بنقوم بتجربة لمبة نظام 12 فولت. نظام 12 فولت بعد تلحين الفاصل تشتغل. لاحظ أن اللمبة تشتغل شغال على طول. من عدة اتجاهات نقوم بتوصيل اللمبة باللوح يستوي إضاءة على إضاءة مباشرة.
لاحظ من أسفل الزجاجات يقوم توصيل مصباح كهربائي مقام 12 فولت، توصيل الكهرباء مباشرة يمكن تشغيلها مباشرة. كان اللوح مقام 12 بس المهندس قام بفصل اللوح. الآن بنقوم بتغطية الفاصل حق اللحام بمادة السيليكون على أساس ما يتربنش أساس التربنان والمياه. لازم تغطي مكان الفاصل بالكامل على أساس المياه ما يحدث أي تربون. ثم تغطية الفاصل بالكامل. الآن نجي قياس الأمبير اللوح. الآن الأمبير نازل من اللوح، هذا نظام قوة اللوح 150 واط. الأصل ينزل 13 أمبير، لكن في الحالة دي ينزل 8 أمبير نظرا لظروف اللوح وعمر اللوح الافتراضي وتسبب في شلوخات في اللوح. الآن بنقول لكم الشلوخات هنا. لاحظ الكتف شاهد الشلوخات وهذه الفواصل، أي تعمل على ضعف الأمبير، ضعف التنزيل، يعني يقل من كفاءة اللوح. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. شارك الفيديو لا تخسر شيء.